بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. أبارك لي ولكم هذه الولادة العذرة، وهذا هو الذي يسمى بالتوفيق الإجباري. لم أتوقع أني أعتدي هذه المنصة، ولو كنت مسبوقا لأعددت شيئا يناسب الذكرى. قصيدة قديمة جدا، يعني مو جديدة. يعني أول ما رحنا إلى إيران وهناك مجموعة من الشعراء عرفوا أني شاعر وأقول الشعر، فصار مثل التحدي، يعني أنه أنت لازم أول مهرجان تقدم فد شيء يتناسب وما تدعيه يعني من شعر. فأنا استعديت في ذلك الوقت وكتبت قصيدة مطولة لولادة الزهراء. كان أول حدث هو ولادة الزهراء، استقبلني يعني ولادة الزهراء. فكانت أنا أعتبرها هي بذاك الوقت، يعني أكثر من 25 سنة، بس ما نفصح عن عمري طبعا. يعني أنا حسيت بها بذاك الوقت هي نقلة نوعية بشعري، يعني انتقلت من ضفة إلى ضفة أخرى، لكن طبعا ما أتبناها الآن. بيها فد شيء من الرمزية بدايتها، وبعدين أكو تخلص إلى الزهراء. أنت في البحر والقوافي تغيب، أنت في البحر والقوافي تغيب، وسلى قلبك الشعور المجيب. ترتجي الشاردات وهي حيارى، أقتيل بك الحجى أم سليب؟ هل جفتك الحروف أم هدك السعي إليها، أم قد بلاك مشيب؟ لا ربيع يدعو إليك الأقاحي، أو صفاء ترعى دماه القلوب، والشعاع الذي عقدت عليه كل فجر مكفن محجوب، والرجاء الذي علاك فضاه قد تعامى وصبحه منهوب، والأماني كلها قد تبدت في فؤاد توطنته الكروب، والمقادير محنة وشقاء، والرزايا ودمعها المسكوب. وحشة ما لها ختام، وحشة ما لها ختام، وعمر يتلوى على السراب، كئيب وصريع تغافل القبر عنه، وغريب يبكي عليه. غريب كيف تسري فيك الليالي، وجفن راح في هذه الدموع يذوب؟ كيف تجري الحياة في خافق لما يزل في دمائه يستريب؟ وعجيب عدا الربيع يغذي قاحلا، سوف تغتديه الطيوب. أسناء عليه قد راح يلقى، أم تولى هذه الجراح طبيب؟ أم سقاك الإله فيضا من الحب، وشهدا كأنه شؤبوب؟ ما ترى أن يكون سحرا تغالى، أم هوى ضج بالدماء يجيب؟ وسرى فيك ضوءه يتمطى، فكأن الذي وقاك حبيب. وسرى فيك ضوءه يتمطى، فكأن الذي وقاك
حبيب وحب آل الرسول فيك هيام أبدا قد سما عليه نسيب. حب آل الرسول فيك هيام أبدا قد سما عليه نسيب. فزها في الغصون نورا بهيا يتحاشى أن يحتويه مغيب. مرحبا بالهوى، مرحبا بالهوى إذا اجتاح قلبا حجريا وجمره مشبوب. مرحبا بالهوى إذا اجتاح قلبا حجريا وجمره مشبوب. ليس يهوى من فيه صرح عميد شاده الوجد والسنا واللهيب. ومصير الخلود أن يترقى لسنا فاطم وما يستطيب. هذه زهرة بها صدح الكون وأخفت على شذاها طيوب. أشرقت فانتمى السناء إليها وتباهى ونبعه الموهوب. فبدت غرة الصباح بوهج يا لها من براعة ما تصيب. تتملى بوجه أحمد لما بشر الروح قلبه والرقيب. هتفت هذه الملائك للفجر فقد حلها الضياء العجيب. كشفت نجبة لأخرى سرورا فالدياجي عن غيها ستثوب. ولقد عانقت سناها الصحارى فاهتدى قلبها وغنى الوجيب. والتكملة ما لقيتها، أعتذر من عندكم جميعا. شكرا لكم مرة أخرى وأستميحكم عذرا، يعني هاي أخذتها من الجوجل. شكرا. الله